متابعينا الكرام، السلام عليكم. اليوم جبنا لكم مشكل تاع تسرب الزيت او وجود الزيت في مصفاة الهواء تاع محرك الاب 16 في. والمشكل يكون اما في انسداد مدخل الهواء، يعني رونوفلير مخوطي ادميسيون يكون مبوشي، ولذلك يكون الفيتري اسبيري الزيت زياده. لازم تنيطويه شاك فوا، لخاطرش لا ما نيطويتوش وكان الفيتر تاعك موسخ غادي يطرطق لك لي جوان تاع الشمع ولا جوان كاج ولا جوان كارتير. أن المحرك يتنفس من الغطاء باتجاهين، طريق هذا الأنبوب على شكل حرف تي. الاتجاه الأول يكون نحو فلتر الهواء، وإذ كان هذا الأخير متسخ فيحدث معنا نفس المشكل. الاتجاه الثاني فيكون نحو مدخل الهواء الأدميسيون.